زيدتوا رحتوا حتى للستاد هذاك ماشي سحر وتهضروا عليه تقولوا باللي سحر اللي في الستاد اللي داروا له صالح اوغروت هذاك ماشي ساحر قلتوا عليه باللي سحر بتركبوا الموجه. هذاك الانسان اللي كان في الكعبة وكان يكتب في الاسماوات تاع الناس وهذو تقاليد وعادات عندهم قلتوا باللي ساحر. حب يوصل بها ماشي دي الطريقة اللي حب يوصل في الميدان. بين روحك وبينوا رواحكم في الميدان يا اشباه الرقاة التافهين بمعنى الكلمة. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما فهمتش انا est-ce que هذو الامور مش راح تحاسبوا عليهم امام الله؟ داين الناس حاطين الناس اغبياء ولا ما فهمتش ولا ما يفهموش ولا ما عندهمش خبره في المجال تاع الرقية الشرعية. قلنا راه المصاب احسن من الراقي، المصاب راهو يشخص احسن من الراقي، والمصاب راهو يعرف الاعراض ويعرف الحالة احسن من الراقي. والله غير راهم يجوا عندي غير سبحان الله تقول خبير في الرقية الشرعية ماهوش مصاب. تجي تهفو انت تقول له راهو يروش راهو يدير في السطاد، وتجي تهفو تقول له هذه طلاسم تاع صلاح اوغروت، تاع صلاح اوغروت هذوك طلاسم نتحداك ونروح نوريك طلاسم كيف يديروا كيف ينكتبوا. تعرف باللي هنا صفر. تحبوا تركبوا الموجة تحبوا تكونوا ترند، هذا واش كاين. الموجة ماشي هكذا، موجة ضعيفة تحب توصل بالعمل، القوة، الميدان. ما تحية شيخ رقيب وتقي الله الجزائر.